الله معكم أحبائي. هل تعرفون ما هو أكثر رقم لفت انتباهي هذا الأسبوع؟ ليس عدد الدبابات، وليس عدد الصواريخ، وليس عدد القرى التي تغيرت السيطرة عليها، بل رقم واحد فقط: 8385. هذا هو عدد القنابل الجوية التي تقول أوكرانيا إن روسيا استخدمتها خلال شهر يوليو وحده. لكن عندما نحول هذا الرقم إلى وقت، تصبح الصورة مختلفة تماما: 270 قنبلة في اليوم، 11 قنبلة كل ساعة، وقنبلة واحدة تقريبا كل 5 دقائق. تخيلوا جبهة تمتد مئات الكيلومترات ولا تمر عليها 5 دقائق تقريبا دون سقوط قنبلة جديدة. لكن الرقم بحد ذاته ليس أهم ما في القصة. السؤال الحقيقي هو: لماذا ارتفع استخدام القنابل إلى هذا المستوى؟ هل لأن روسيا تنتج المزيد منها، أم لأن طبيعة الحرب تغيرت؟ وهل أصبحت القنابل الانزلاقية هي السلاح الذي يفتح الطريق أمام القوات البرية قبل أي تقدم؟ اليوم لن نركز على معركة واحدة أو جبهة واحدة، بل سنحاول أن نفهم كيف تغيرت الحرب نفسها، ولماذا قد يكون ما سأعرضه لكم أحد أفضل المؤشرات على ما يحدث في أوكرانيا اليوم. إذا نظرنا إلى هذا الرسم البياني لأول مرة، فقد نعتقد أننا أمام مجرد إحصائية شهرية، لكن الحقيقة أن هذا الرسم يقولون أنه من خلاله يجري رواية قصة كاملة. منذ منتصف عام 2024 يظهر اتجاه عام نحو زيادة استخدام القنابل الجوية، مع بعض الانخفاضات المؤقتة ثم العودة إلى الارتفاع من جديد. وخلال شهر يوليو من هذا العام ووصل العدد إلى 8385 استخداما، وهو أعلى رقم يظهر في الرسم. قد تبدو الزيادة مقارنة بشهر يونيو بسيطة، لكنها تؤكد أن روسيا ما تزال تحافظ على مستوى مرتفع جدا من العمليات الجوية رغم مرور أكثر من عامين في استخدام هذا الأمر. وهذا يقودنا إلى السؤال التالي: لماذا تعتمد روسيا أكثر فأكثر على هذا النوع من الاستهدافات؟ لماذا ارتفع استخدام القنابل؟ لفهم ذلك علينا أولا أن نعود خطوة إلى الوراء. في بداية الحرب كان التركيز الأكبر على المدفعية والصواريخ بعيدة المدى، لكن مع مرور الوقت بدأت روسيا توسع استخدام القنابل الجوية، خاصة في دعم الهجمات البرية. الفكرة بسيطة: بدل أن تتقدم القوات مباشرة نحو مواقع محصنة، يجري أولا استهداف هذه المواقع بالقصف الجوي المكثف. تقصف التحصينات، الخنادق، مراكز القيادة، مستودعات الذخيرة، طرق الإمداد، وبعدها فقط تبدأ القوات البرية بالتحرك. بمعنى آخر، القنبلة ليست الهدف النهائي، بل هي أداة لتهيئة أرض المعركة قبل الهجوم. فما هي القنابل الانزلاقية؟ قد يعتقد البعض أن روسيا طورت نوعا جديدا بالكامل من القنابل، لكن الواقع مختلف. في كثير من الحالات تكون القنبلة نفسها قنبلة تقليدية موجودة منذ سنوات. ما تغير هو إضافة مجموعة توجيه وأجنحة تجعل القنبلة قادرة على الانزلاق في مسافة طويلة بعد إطلاقها. وهذا يمنح الطيار ميزة مهمة: فبدل الاقتراب كثيرا من خطوط الدفاع الجوي، يستطيع إطلاق القنبلة من مسافة أبعد، ثم تعبر القنبلة بقية الطريق نحو هدفها، وبذلك تقل المخاطرة بالطائرة بينما يبقى تأثير الضربة كبيرا. ولهذا السبب أصبحت هذه القنابل تستخدم بوتيرة متزايدة خلال العامين الماضيين. فلماذا أصبحت فعالة في دعم الهجمات البرية؟ إذا تابعتم تقارير الجبهات التي تنشر يوميا، فستلاحظون نمطا يتكرر باستمرار. قبل أي تقدم على الأرض هناك دوما ضربات جوية مكثفة، وهو دوما ما أحاول أن أشير إليه أن الطيران يعمل طوال الوقت. ولكن البعض يعتقدون أن الطيران يعمل بأنواع معينة، لا يعلمون أن هذه القنابل هي من عمل الطيران. والهدف ليس فقط الضغط على المواقع، بل أيضا الضغط على القوات المدافعة، تعطيل الاتصالات، وإجبار الوحدات على الاحتماء داخل التحصينات. عندما تبدأ القوات البرية بالتقدم، تكون بعض الدفاعات قد تعرضت بالفعل لضغط كبير. وهذا لا يعني أن القصف وحده يحسم المعركة، لكنه أصبح أحد أهم عناصرها. ولذلك
فإن ارتفاع عدد القنابل قد يكون أحد الأسباب التي تفسر استمرار الضغط الروسي على عدة جبهات في الوقت نفسه. لماذا لا تسقط هذه القنابل بسهولة؟ قد يتساءل البعض، إذا كانت أوكرانيا تمتلك دفاعا جويا فلماذا لا يتم اعتراض هذه القنابل؟ الإجابة أن المشكلة تبدأ قبل سقوط القنبلة. فالطائرة التي تطلقها تحاول تنفيذ المهمة مسافة بعيدة نسبيا عن كثير من منظومات الدفاع الجوي، وبمجرد إطلاق القنبلة تكون قد غادرت منطقة الإطلاق. لهذا السبب لا يقتصر التحدي على اعتراض القنبلة، بل يبدأ بمحاولة منع الطائرة من تنفيذ الإطلاق أصلا. ولهذا نرى أوكرانيا تركز أيضا على استهداف المطارات العسكرية والطائرات وبعض البنية الداعمة للعمليات الجوية. ولكن يجب الإشارة إلى أمر هام. إن كنتم قد شاهدتم أحد الفيديوهات التي نشرتها مؤخرا، قلت لكم الطائرات الروسية من طراز سخوي 34 قد اقتربت من مدينة كراماتورسك وستافيانسك على بعد 7 كيلومترات، وهي بالعادة كانت تحاول البقاء على مسافة 40 كيلومترا، وقامت بثلاثة استهدافات، وهو أمر نادر، خاصة أن الطائرات لم يكن هناك طائرات سخوي 35 تقوم بحمايتها، وبالتالي هناك تغيير كبير، والفيديوهات التي أنشرها مترابطة. لذلك أشجعكم دوما على متابعتها جميعا دون تفويت أي حدث لتكتمل الصورة في ذهنكم. فيما يتعلق بالأرقام، ماذا تكشف لنا؟ لنعد مرة أخرى إليها: 8385 قنبلة خلال شهر واحد. لو اكتفينا بالنظر إليه فقد يبدو مجرد رقم كبير، لكن عندما نحوله إلى معدل زمني تتغير الصورة. كما قلت لكم، 270 قنبلة في اليوم، 11 قنبلة في الساعة، وقنبلة واحدة تقريبا كل 5 دقائق. وهذا يعطينا فكرة عن حجم الاعتماد على القوة الجوية في العمليات الحالية. فالأرقام هنا لا تتحدث فقط عن كمية الذخائر، بل عن أسلوب إدارة الحرب. ويبقى سؤال هام للغاية قد يطرحه البعض: هل تستطيع روسيا الحفاظ على هذا المعدل؟ هل يمكن الحفاظ على عمليات جوية لفترة طويلة؟ الإجابة ليست سهلة، فهذا المعدل يحتاج إلى إنتاج مستمر للذخائر، وصيانة للطائرات وطيارين، وسلسلة إمداد تعمل باستمرار. البعض يرى أن روسيا رفعت قدراتها الإنتاجية خلال السنوات الماضية، ما سمح بالحفاظ على هذا المستوى، بينما يرى آخرون أن استمرار هذا المعدل لفترة طويلة سيشكل تحديا مع مرور الوقت. ولذلك سيكون من المهم متابعة ما إذا كانت الأشهر المقبلة ستشهد أرقاما مماثلة، أم أن هذا الرقم سيبقى استثنائيا. في النهاية، أهم ما في هذا الرسم الذي قلته لكم وهي بيانات أوكرانية أنه لا يخبرنا فقط بعدد القنابل الروسية التي جرى إطلاقها، بل يخبرنا كيف تغيرت الحرب. فبدل أن ننظر فقط إلى عدد القرى التي جرت السيطرة عليها، أصبح من المهم أن نسأل أيضا كم موجة من القصف الجوي سبقت ذلك التقدم، لأن فهم هذه النقطة يساعدنا على تفسير كثير من التطورات التي نشاهدها يوميا على الجبهة والتي أشرحها لكم. ويبقى السؤال لكم: هل تعتقدون أن القنابل الانزلاقية أصبحت اليوم السلاح الأكثر تأثيرا في الحرب بين روسيا وأوكرانيا، أم أن دورها ما يزال أقل مما يعتقد؟ أتمنى من حضرتكم إبداء آرائكم في التعليقات، مشاركة الفيديو، ودعم القناة بمختلف الوسائل، وأيضا عبر هناك ما يسمى بتانكس موجودة أسفل الفيديو، أو سأضع رابط الانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب لدعمها لمن يرغب بشكل مادي، ستجدونه في الوصف. وشكرا لكم دوما على كامل دعمكم، والى اللقاء بفيديو آخر.